السلام عليكم، مرحبا بكم في لا دوزيام فيديو ديال لوردر اي اوبيراسيون. هنا عندنا انيغاليتي، دونك اول مره غتكونوا كتسمعوا في دوزيام اني. انيغاليتي كنا كنعرفوا ايغاليتي متساويه اللي كيكون فيها مثلا اكس ايكالا ايكغيك، هذه ايغاليتي تساوي. ولكن ملي كيكون عندنا سوبيريور او ايغال او بيان انفيريور او ايغال كتولي انيغاليتي. دونك انيغاليتي l'addition et la soustraction. ما درتش لا ملتيبليكاسيون وما درتش لا ديفيزيون، لان هنا في لوردر لي تكنيك ديال لي ريغل ديال لاديسيون ولا سوستراكسيون بوحدهم، لا ملتيبليكاسيون بوحدهم، وهذا الشيء كامل ان شاء الله غادي نشوفوه. دونك لاديسيون اي لا سوستراكسيون اشنو بغينا نعرفوا؟ مثلا الا خدينا مثلا 2 انفيريور ا 3، هذه كاملين كنعرفوها. الا زدت مثلا هنايا 5 وزدت هنايا 5، شحال كيولي عندي؟ 2 بلس 5 هي 7، 3 بلس 5 8، كتبقى انفيريور 7 انفيريور 8، لان كلشي الدرس غادي على هادو واش كيتقلب ولا كيبقى ولا. الا مثلا ما درتش بلس 5 نقصت 5، درت موان 5، 2 موان 5 هي موان 3، 3 موان 5 سي موان 2. تماركاو عليك 5 انت ماركيتي 2 خاسر ب 3، تماركاو عليك 5 ماركيتي 3 خاسر ب 2، و موان 2 اي سوبيريور ا موان 3. دونك اتونسيون، راه ملي كيكون موان 2 الا كان ما كانش موان 3 سوبيريور ا 2، ولكن ملي كيكون موان كيتقلبوا كيولي موان 2 سوبيريور ا موان 3. دونك الا زدت نفس العدد اولا نقصت نفس العدد كيبقى لوردر هو اي نو شونج با. اذا هذه اول حاجه نعرفوها. باغ اكزومبل غندير بعدا لا ريغل هي الاولى ونديرو اكزومبل. دونك ريغل 2 donc a et b c'est toujours des nombres rationnels, sont des nombres rationnels. Donc si A inférieur à B، هذه دوني ماشي يعني ممكن تكون A supérieur à B، alors A B A B et donc si j'ajoute C un nombre ما عرفناش كيما كان هنا، j'ajoute C كيبقى لوردر هو inférieur، كان هنا supérieur كيبقى supérieur. ولا درت موان سي كيبقى لوردر هو يعني كيبقى ديك اصغر. اكزومبل، اذا هنا شويه غيجيكم هذا الدرس ديال لوردر شويه صعيب، ولكن مزيان تعرفوه مزيان دابا لانه من الدروس الاولين ديال التخوازيامين وكتحتاجوه دائما. دونك اكزومبل، الى عطاونا مثلا سوا ا، donc soit A et B, deux nombres rationnels tels que غنبدل كاع هوبا باش ما تهولوش نتوما، لان بي سي سون دو نومبر نقدر ندير اكس و ايكغيك يعني نسميهم كيما بغيت. اكس ايكغيك دو نومبر راسيونيل تيل كو اكس supérieur ou égal à y. هذه عطاوها لينا هما معطيات. غنقول لك مثلا لا كيسيون شنو هي؟ comparer x plus 10 et y plus 10. شكون اللي كبير في هادو؟ واش x plus 10 ولا y plus 10؟ حنا لا غير اش كتقول لينا كنعرفوا بلي x on a x supérieur ou égal à y. ناقل اش كتقول لينا؟ الا زدتي لو ميم نومبر راه كيبقى لوردر هو. اذا الا زدت هنا 10 وهنا 10 راه كيبقى دونك x plus 10 est supérieur ou égal à y plus 10، لان زدت هنا 10 وهنا 10. ولكن ما يمكنش مثلا تزيد هنا 10 وتزيد هنا 11 تقول لا لو ميم نومبر j'ajoute le même nombre ou bien je soustrais le même nombre باش يبقى داكشي هو. اذا هذه لا ريغل 2.
دابا غنمشي مثلا الى عندي 3 supérieur à 5. Pardon, 3 inférieur à 5. حيت 5 كبر من 3. 2 inférieur à 7. إلا جمعت هاد الصغار وجمعت الكبار واش غيبقى لوغدر هو ولا لا؟ 3 plus 2 5. 5 plus 7 c'est 12. و 12 est supérieur à 5. دونك داكشي يبقى هو. ولكن مثلا إلا درت لا soustraction. La soustraction مثلا 3 moins 2. 3 moins 2 c'est 1. 5 moins 7 c'est moins 2. واش moins 2 supérieur à 1؟ لا. إذن كاين ان بروبليم ملي كنقص. ها المشاكل بداو، ها الحوايج اللي خصنا نردلو ليهم بداو اللي البال. إذن زدت هذا مع هذا وهذا مع هذا ما عندي حتى شي مشكل باش ندير ناقص لا. وهذا الشيء كامل ملي غنديروا لونكادغومون راه غادي تفهموه مزيان وغتعرفوا علاش كنأكدوا على هذا الشيء في الوضع. اذا عندي لو دغوا باش نزيد ما بقاش هنا، حيت ماشي هنا كنزيد لهنا ونزيد لهنا، نقص لهنا ونقص هنا ماشي مشكل. ولكن باش يقول لي هذا صغر من هذا ونقول ليه هذا ناقص هذا راه يسخن، لا هنا ما نقدرش نحكم. اذا كان لا غايل كناخذوها على بلس. الا جمعت هادو مع هادو كيبقاو العمليه صحيحه. دونك لا غايل 3 règle 3. Donc A, B, C et D des nombres rationnels. Donc toujours on a des nombres rationnels. Donc si A inférieur à B et C inférieur ou égal à D, les données عطينا. Alors A plus C inférieur à B plus D. Donc عندي الحق ندير بلس. انا غنديرها بالكولور باش توضح لكم مزيان، منديرش موها. غناخدو اكزامبل باش نفهمو عاوتاني مزيان. مثلا x. Donc exemple x par exemple y de nombres rationnels tels que x supérieur à 5 et y supérieur à 3. La question c'est comparer x plus y et 8. هنا كاينين دي زيليف اللي كيحصل هنايا ملي كتقول ليه اكس كيقول لك اش التخربيق هذا، واش اكس منين غنجيب باش غنعرف انا هاد ما كنعرفهمش سون دي زانكوني ما معروفينش، و8 باش غنعرف انا شكون اللي كبير واش هاد الجوج ولا 8. ولكن ليليف اللي فاهم لا غايل مزيان غادي يجاوب. علاش؟ حيت كنشوف لي دوني اشنو داروا اكس بلس اي. اذا ملي اكس بلس اي غيكون كبر من 5 بلس 3 بلا ما نشوف انا هاد 8 نشوفهاش كاع. كنشوف هنا كيفاش داروا، اشنو داروا بغاو اكس بلس اي. اشنو غندير؟ هنا x inférieur supérieur ou égal à 5 y supérieur ou égal à 3. donc انا لا ريغل اش كتقول لي الا جمعناهم كيبقى هو. دونك x plus y supérieur ou égal supérieur à 5 plus 3. هادشي اللي كنعرف. الوغ اشنو داروا؟ راه غير جمعوا 5 مع 3 وعطاتهم 8. x plus y supérieur 5 plus 3 c'est 8. هنا درت لا كومباريزون ديال x plus y et 8. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هذا الشيء وحاولوا تركزوا مزيان في هاد لوغ دو اوبيراسيون. راه سي تري امبورطون سيرتو في التخوازيام اني كولاج وفي ترون كومون ودائما غتبقى محتاجو. اذا لحد الان شنو درنا؟ نزيد هنا ونزيد هنا ماشي مشكل، نقص هنا نقص هنا ماشي مشكل. هادي ما فيهاش موا دونك وخص يكون لو ميم اوردر. اشنو هو لو ميم اوردر؟ يعني مثلا ما تكونش عندي x مثلا supérieur à 2 y inférieur à 3 ونقول بلي x plus y
و 2 بليس 3 حيت لا ريغل قالت لي الا جمعتيهم ماشي مشكل، ولكن يكون عندي بجوجهم انفيريور ولا بجوجهم سوبيريور. اما هنا واحد صغر وواحد كبر، شنو غندير؟ واش نديرهم كبر ولا صغر؟ دونك ميمكنش ليا ندير لا كومباريزون في هاد لوكا هذا. دونك نتمنى لكم التوفيق، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غنكملوا فيه الفقرات اللي باقي لينا.